أنا اليمني صامد عالي مثل اليمن وجباله. أنا شاطئ عدن وروعته. أنا بحر الحديدة وقت الغروب. أنا صنعاء الحضارة. أنا أشاعر تعز. وكل هذا الجمال التاريخي أنهى منتخبنا الأولمبي لكرة القدم استعداداته لخوض اللقاء المصيري الحاسم غدا أمام منتخب فيتنام في الجولة الثانية من التصفيات الآسيوية المؤهلة إلى نهائيات آسيا لكرة القدم العام القادم في قطر. والله اليوم كان معانا آخر تمرين والحمد لله متحمسين الشباب في آخر تمرين، وإن شاء الله إحنا بقى ندخل للفوز ولا غير الفوز. منتخب فيتنام صح إنه في منتخب قوي، لكن إحنا بقى ندخل بدافع على ال3 نقاط، وإن شاء الله يكون من نصيبنا الفوز. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله تعالى نقدم مباراة ممتازة، ورايحين للمباراة نحقق الفوز بإذن الله تعالى، وتركيز تركيز عالي بإذن الله، ونطلب من الجماهير اليمنية بمساندتنا ودعمنا، وإن شاء الله نتأهل بإذن الله تعالى. بالحماس والعزيمة والإصرار أبدى لاعبو منتخبنا عزمهم الكبير على تحقيق نتيجة إيجابية والفوز على المنتخب الأرض والجمهور، وإهداء الصدارة للجماهير اليمنية المتحفزة لتحقيق المنتخب الفوز في لقاء الغد. 90 دقيقة تفصل منتخبنا الوطني عن تحقيق الحلم الآسيوي والتأهل إلى نهائيات آسيا لمنتخبات دون 23 عاما العام القادم في قطر. أسود سبا أكدوا عزمهم على إسعاد الجماهير اليمنية وتحقيق التأهل من أمام المستضيف منتخب فيتنام. الفريق الإعلامي المصاحب للمنتخب الأولمبي أيمن القاضي، منصور الدبعي.